بسم الله الرحمن الرحيم أما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وبنيناكم أزواجا وجعلنا لكم سبلا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم عيشا وجعلنا زوجا وأنزلنا من السماء سجدا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا فإنه يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتخرج أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال وكانت صعبا إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا من غسل وكذلك يؤفكون إنهم كانوا لا يرجون حسابا فكذبوا في آياتنا كتابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا إن للمتقين مفازا عليكم ونبأكم عباد توبا وكأسا فلا يسمعون فيها غير حسيبا ولكن ذهب يدعم ربك إلى رب السماوات والأرض وما بينهم من لا يملكون منه كتابا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وبنيناكم أزواجا وجعلنا لكم سبلا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم عيشا وجعلنا زوجا وأنزلنا من السماء سجدا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا فإنه يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتخرج أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال وكانت صعبا إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا من غسل وكذلك يؤفكون إنهم كانوا لا يرجون حسابا فكذبوا في آياتنا كتابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا إن للمتقين مفازا عليكم ونبأكم عباد توبا وكأسا فلا يسمعون فيها غير حسيبا ولكن ذهب يدعم ربك إلى رب السماوات والأرض وما بينهم من لا يملكون منه كتابا